سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. واش حوالكم؟ هنا جيتكم بفيديو جديد، فيديو متنوع فيه كل شيء، فيه المشتريات، فيه الخرجه، فيه الوصفات. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو تاعي. كما راكم تشوفوا هنا بديتها لكم من الحانوت هذه تاع الماعن. هذا بازار، هي البازار هذاك اللي حل جديد، بازار شيليا. كنت رحت انا واخواتاتي هنا، كنا نشوفوا في الماعن واحد الغاش. واش نقول لكم، malgré الجو كان مقلب هذاك النهار، كانت النو، كان بارد الحال. واش نقول لكم، شوي كان الريح، بصح واحد الغاشي ربي يبارك. السلعة كاينة ما شاء الله، والاسعار ربي يبارك. باش نقول لكم في متناول الجميع، ماهيش في المتناول. كل حاجة والسومه تاعها، حاجة مليحة هي باينة غالية، والحاجة اللي شوي شوي حتى هي تكون شوي شوي في السومه. وهنا كنا رحنا البازار هذاك تاع، ماشي البازار، المول تاع الجيه ولا بن علجيه ولا كيف يقولوا له. قلنا نشوفوا واش كاين هنا. ما كاش الغاشي بزاف، ما كاش الغاشي بزاف. دورنا شوية ورحنا صلينا هنا، هي صلينا الظهر هنا كما قلت لكم. صلينا هنا، كي كملنا خرجنا رحنا يقيلا هي طلعنا للزماله، وبعد عاودنا جينا الحانوت هذيك تاع موفق، جينا نشوفوا كاش ما نشريو ثاني. نهار كامل هذاك النهار وحنا برا، واذن علينا المغرب ثاني برا وكنا صايمين. ربي يتقبل علينا ان شاء الله، ونخليكم مع الفيديو تشوفوا، بعد نرجع لكم. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى وغيمات من سي. كيما راكم تشوفوا هنا دخلنا عنده لداخل، يا كنت تشوفوا شحال غاليين هذوك تاع هذوك الفوانيس. فانوس هكا قدنا هكا صغير طول، imaginez وشحال، 80,000 يوم خيتي. وهذو ثاني les moules، كيما قلت لكم هذو les moules شحال حتى هما غاليين، من 200 وحاجه. كاين كل خير، اللي بغى يشري يشري. وهذيك اللوحة اللي هزتها اختي ثاني شرتها بالمشتريات نتاوعهم. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى وغيمات. البنات شوفوا لي ال presse هذه كيفاه مخدومة، تبان لي كيما الكافيتيريا. انا من عشاق القهوة على كل حال. شوفوا اتيراتني على بالكم، قلت لاختي هاتي نصوروها نوروها للبنات، بالك حتى هما. انا اول مرة نتلاقى الاخرى بالنوعيه هذه. وهنا جينا باش نديو شوية pâtisserie، شوية ميلفاي عند البعل، بالي هكا يسموه. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى وغيمات من سي عم ترجع سوا. وهنا كان المغرب اذن علينا برا، والاخر العشاء يستنى، وحنا كنا صايمين. مالا درنا خفيف ظريف. هنا درنا الاخر مرقاز ب la sauce، قلينا ثاني les frites والحمد لله. المرقاز قليناه في شوية زيت، normalement ما يتقلاش في الزيت، بصح كي عاد المقله تاعي تلصق خفت يلصقهم. المهم اذا كانت المقله تاعكم مليحة ما كان له ديروا له الزيت. قليناه مليح ومن بعد قصيناه. وهنا رحينا واحد زوج حبات تاع طماطم ولا ثلاثة، زدنا له شوية ثوم، شوية طماطم تاع ال boîte. درك نكتب لكم المقادير هنا في الشاشه. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى، وغيمات منسي عم ترجع سوا. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى، وغيمات منسي عم ترجع سوا. والشتي عالطرقات وشو عنده حكايات، وصوب الذكريات ياخدنا الهوى. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى. رجعت الشتوي ورجعنا نشتاق، والسما ليلي بتنادي العشاق. كي تقلاو هذوك الطماطم مليح، زادت عليهم هذاك الاخر المرقاز اللي قصاتو شويه دبشه، من بعد مرقت بواحد فنجان ولا زوج، فنجان اتاي، هي فنجان اتاي صغير تاع ما يكون سخون، وخلات هذاك المرقاز يكمل الطياب تاعو. شوفوا الاخر la sauce تاعو تجي عاقده وبصحتنا. وهذا واش شرينا من عند البعل هذاك، يعني ربي يبارك ال pâtisserie تاعو كامل غير هذيك الحبه شوي شوي. وهنا كانت غدوه من ذاك ثاني خرجنا، كان واحد المطر هذاك النهار ثاني، واش نقول لكم. وصل وقت الغدا جينا نتغداو، دوموندينا مقلوبه و plat تاع بيتزا، هي plat varié و plat بيتزا، هي هكا normalement. وبصحتنا جبناها غير بصحتنا غير الماكله. جعلنا الهوى وغيمات منسي عم ترجع سوا، والشتي عالطرقات وشو عنده حكايات، وصوب الذكريات ياخدنا الهوى. رجعت الشتوي ورجع لنا الهوى. اللهم صيبا نافعا. وهنا نجيو لفقرة المشتريات. واش شرينا؟ شريت هذو الزوج les ramequins، normalement يدخلوا لل four كي قال لي، شريناهم 7000 الوحده هي. وشريت هذو les verrines ثاني، خمسين، خمسة وخمسين، خمسة وخمسين ألف هي. وشريت هذو ثلاثة، هذو 25000 هي. وهذو الاخر الطباص هذو شريناهم، 55 في بالي هي، normalement 55 فكا. شوفوا الديسه تاعهم كيفاه دايره. شرينا ثاني هي هذه تاع الماء ولا تاع ال jus ولا كل واحد كيفاه يديرها. هذه تاع les serviettes 69000 normalement هي. هذيك تاع ال jus نسيت، هذه normalement 39000. هذه تاع الكاوكاو الاخر تاع الحلوى، كل واحد كيفاه يديرها، تاع المكسرات وخلاص. وهذه الصينية وحدها، وهذو ثلاثة مع بعضهم. شوفوا ربي يبارك، وال prix ما شاء الله حتى هو. هذو normalement مليون يتبان لي، هي مليون، بصح حتى ال qualité تاعهم، جاو هكا ثقال ملاح. وعندهم ثاني الذرعين اللي بغى يدير لهم، بصح انا جاوني هكا ملاح خير. شوفوا ربي يبارك، وبصحتنا المشتريات ثاني. هنا جيتكم بوصفة السلق. درت هنا حبة تاع طماطم، حبة طماطم وشوية ثوم، درت لها شوية ملح، شوي هذا فلفل عكري حلو، درت لها شوية كزبر والملح درت غير شوية، درت واحد نص مغرفه صغيرة هكاك puisque هو يجي شوية مالح. وزدت لها كمون درته مع السلق حقه. هي هذا السلق بعد ما غسلته مليح ورقة بورقه، من بعد قطعته وحطيته بجيه. وهنا بعد ما نشفت الطماطم هذه تاعي تنشف طول من الماء، تنشف من الماء. ومن بعد زدت عليها السلق حتى واذا تبالكم كثرته، بصح هو يا اخي شتو كي ديروا من بعد تقفلوا عليها ترجعوا عنده تلقوه خلاص ذاب. كيما راكم تشوفوا هنا راني درت وراني نخلط، وبنتي ثاني كانت تعاون فيا. شوفوا هنا بعد ما طاب رجع زغبه برك، هذا ما كان. وزدت عليه باطا تاع الطو، وزدت عليه زوج عظمات، يجي واحد البنه ربي يبارك. وزيد غني هو بالفوائد نتاعو مليح الاخر اللي فيهم l'anémie. والشهيه طيبة. هنا كليناه بالكسرة، درتو العشاء. ونتمنى تجربوا الوصفة تقولوا لي في التعليقات. وبصحتنا. الفيديو تاع اليوم برعاية بصحتنا.